السلام عليكم متابعيني، شلونكم؟ ان شاء الله صحة وعافية. اليوم راح اسوي كيكة، راح اسوي هاي الكيكة بالطاوة على الطباخ. اللي ما عنده فرن يسوي هاي الكيكة على الطباخ. هسه عندي هنا خاشوقة نشا، خاشوقة خل أبيض، عندي خاشوقة حليب، عندي بيضة واحدة، عندي شكر، كوب ماي، عندي فانيلا بيكنج باودر. وهذا الكوب راح اخلي بيه طحين، وعندي شكر، الشكر حسب الحاجة، يعني اشوف هذا حلوة كافي هذا الكوب ما اخلي بعد، واذا هذا يعني زايد هم ما اخليه كله. وهاي الطاوة اللي نسوي بيها، نخلي بيها الخليط. وعندي زيت. هسه راح اخلط هاي المواد. انا هسه خليت البيضة وراح اخلي الزيت، ربع كوب زيت. وراح اخلط هاي المواد. راح اضيف الشكر، الشكر ما خليته كله، خليت نص من عنده، اذا شفتها تحتاج بعد شكر اخليه. هسه راح اخلط هاي المواد. حتى يذوب الشكر. راح اضيف ملعقة خل او خاشوقة خل. راح اضيف الحليب. عندي كوب طحين راح اضيفه. وراح اضيف النشا، خاشوق.